تاتاتي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا رجعت لكم فيديو جديد على اليوتيوب. فكرة فيديو اليوتيوب راح تكون اختي تتحكم بيا يوم كامل. so تحياتنا للانسه نبأ. هلو حبايب، هلو محبين نارو، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير بخير. so حياتي تاتي، انسه نبو، شنو شعورك انت راح تصورين ويانا هذا الفيديو؟ فرحانة حيل، اهلي فرحانين، عمامي فرحانين، وانا هم فرحانه، واليوم الا سفره سفوره. سفرة سفورة، خليكم ويانا حياتي تاتي. حاليا وصلنا للمول اللي نبأ تريده. المهم، شنو حابة أول شي تسوي؟ وين تحبين تاخذيني؟ نروح ناكل محل صيني. زين ما قالت ملابس، الحمد لله. okay، يلا نروح ناكل، لان حرفيا انا هم جوعانه. ناكل ام المحل صيني، اي محل؟ يعني محل تشين تشانغ تشو. حرفيا انا احب المحل الصيني، بس هنا بهذا المول ما احب اكلهم. بس خلينا نشوف، يمكن يكون طيب، مع انه الانسان لما يجوع يحس كل الاكل طيب. خليكم ويانا. راحت اجتي. هذا المحل يا جماعه، وراح تاخذ هذا ال box. طيب قلبي، مثل ما تشوفون اشتريت النبأ اكل من محل كوري، هذا ويا المحل هنا، بس اني طبعا نارو ما تحب هذا الاكل، فسامحتها وقلت لها يعني تقدرين تاخذين يعني من غير محل. شكرا، على راسي، والا اكله اكولي، وخليكم ويانا. انا اعتقد راح اكل وجبة برجر. يعني انا هاي الوجبات عندي حرفيا لا نهايه، وجبة برجر ويا بتاتا بتاتا، oh my god، كولا، احسها طيبه. حتى هذا الاكل احبه، بس يعني عاجبني على بالي وجبة برجر، جت هيك وجبة على بالي وجبة برجر. so يعني تشوفون حبايب قلبي، هسه طوط طن، يعني عود الوجبة خلصت، تعالوا خذيها. so اروح اخذها وياكم. لازم من اوصل لهناك اعطيهم هاي، لا عادي، اعطيهم هاي ويعطوني وجبة البرجر. باع المسكارة ما عاد من الحر، وهي والله حماس. صارت البرجر wow، مبينة لطيفة جميلة والله. أحس ما تشوفون تجي هيك. طبعا الوجبة حلال، المحل تركي. بطاطا، احنا نسميها بالالماني Pommes. ويا حبايب قلبي، هسه حناكل، حجرب ال potato. حارة. كلش حارة. هاي البرجر مثل ما تشوفون، هاي واحد شلون ياكلها ما ادري. بس يا جماعة خلنا ذوقها. هاي الحارة. حبايب قلبي، ترى البرجر حلال، كانت من محل تركي، so يعني نقدر نقول بسم الله وعوافي. شكرا. خلصنا اكل هسه اني ونبأ. نبأ، ايش قد تقيمين الاكل من 10؟ كان يعني حيل طيب، يعني 8.5 من 10. يعني حيل طيب، 8.5 من 10. كان الاكل اقيمه بصراحة مو كلش حبيت البرجر، كان يسووه قبل اطيب، فاعطيه 7، 7 من 10، 6 من 10 هيك. so حياتي تاتي، بعد ما اكلنا ما اعرف وين راح نروح بصراحة، لان انا حرفيا تعبانة، تعبت بعد الاكل. الواحد من ياكل يحس نفسه ثقيل. طبعا يا جماعة، هسه رح اوديك المحل، رح تفرحين بيه. وين حياتي تاتي؟ يلا حياتي تاتي. يعني انهضي يا نارا. يوم سفرة سفورة. يلا سفرة سفورة. حياتي تاتي، بعد ما كملنا اكل هسه رايحين، راح تاخذني على مول. مول شنو؟ راح تاخذني على محل. طبعا يا جماعة، راح تروح يعني المحل المفضل هو Bershka، يعني okay. دائما من هناك اشتري يعني كل ملابسي وهاي، بس راح نروح له. يلا نروح له. يلا. يلا تعالوا نروح له. هذا ويا جوا، راح ننزل بعد طابق. هذا الزية سيطروا على مشاعركم والقلب. رايحين نروح نمشي نازل من هناك نلقى المحل. شعراتي حلو، شعراتك. ملابسي احلى، وي وي. كلك قمر. ايه، نسيت هذا فيديو يوتيوب، لازم ما افصل. مثل ما تشوفون، تا Bershka. يعني يا جماعة، قاعد يعني نشوف البناطيل وهاي، قاعد يعني نشوف شنو يعجبني. Yes، اخذكم فرة. Wow، تحبون تلبسون هيك اشياء؟ تحسوها هيك جذابة او هيك شي. لحد الان انا حاليا لقيت بنطلونين، بصراحة كلش حلوات يجننون. بعد راح انسق وياهم فانيلة، نشوف. تاتي مثل ما تشوفون جيت اجربه. طبعا هذا XS، وحرفيا كلش كلش كبير. يعني انا هالفترة حيل ضعفانة. اختي شنو؟ اختي هاي واني هذا. So شنو رايكم بيه؟ بصراحة حسه يسحل وكبير. بس هذا يا جماعة طلع حيل حلو. Oh my God، بس هو حلو بصراحة، I like it. بس يراد له هيك حزام على مود يضبه من ورا ويطلع حلو، بس طويل. ما ادري شو تقولون انتو. خلينا نجرب الثانيات ونجيكم. حياتي تاتي، مثل ما تشوفون هاي اللبسة الثانية، صراحة I like it. Wow، بعد البنطلون، حتى البنطلون يجنن، بس الواحد لازم ينتبه لانه هذا ابيض وبسرعة يتوسخ. ومثل هاي الفانية جبت على حمرة همين، صراحة I like it. تعالوا ناخذ رأي نبأ. نبأ، شنو رايك؟ ايش قد تقيمي من 10؟ اول شي الجينز، البنطلون. والله 10 من 10. والفانيلة؟ الفانيلة. يا تاتي، هاي الفانيلة الثانية، بصراحة wow، I like it. لا، والشي الحلو انه بالفانيلة، بس شوفوا من ورا، ما اعرف اذا تشوفونه. هاي هسه خلي من ورا شلون تكون. صراحة جميلة، I like it، حبيتها. شنو رايكم بيها؟ طبعا انا هاي عجبتني حيل الفانيلة. كلش عجبتنا، حاسة جدا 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 جميلة. So هاي ناخذها مليون بالمية. هاي الفانيلة الثالثة، هاي مال الانمي، بصراحة هم حلوة، واحتاريت اي وحدة راح اخذ. شنو رايكم بيها؟ تعالي ناخذ راي نبأ. نبأ، شنو رايك بهاي؟ ايش قد تطيع؟ تحسين ذيك احلى كانت لو هاي؟ يعني الحقيقة ذيك. انا هم حبيت ذيك، بس بصراحة جماعة الانمي اكيد حيحبون هاي الفانيلة، بس انا حسيت ذيك احلى انه لان دوم عندي. والله بصراحة حتى هاي حلوة، يما احتاريت. هاي ما بيها نقشة من ورا، بس من قدام. So خلات عزلت وقضينا الوقت كله هنا. المهم راح اخذ هاي الغراض اللي قلت لكم عليها. نبأ راح تاخذ. نبأ، شنو حتاخذين؟ حتاخذ هاي البيجامة. نبأ عافت كل شيء وحبت هاي البيجامة. So راح نحاسب ونطلع. خلصنا، اشترينا، حاسبنا، وهسه رايحين نشرب لنا. يعني الوقت راح سريع، وهسه يعني راح يسد المحلات. حرفيا الوقت يعني هيك سريع، شلون صار هيك الوقت ما ادري، تشنبق تشنبق الوقت، صار دنيا ليل. المهم رايحين هسه نشرب شي بارد. وين تحبين تشربين شي بارد؟ ستاربكس. اي، على طرف لساني. Please خليها ستاربكس please. يلا تعالوا نروح لستاربكس. Yeah، هذا المول مثل ما تشوفون. هسه بس نصعد من هذا المصعد راح نلقى ستاربكس. راح نطلع من المول نروح لستاربكس. من الطلعان تحسون هيك هواء، مع ان الهواء يعني ماكو هواء حلو. هذا ستاربكس، حنوصل. تاتي، وصينا حاليا انا ونبأ، منتظرين الطلبية تخلص. نبأ قالت لي وصيلي على ذوقك. وان شاء الله يعني يطلع طيب، وبس انا يعني واثقة بذوق نرمان نعم. اكيد. يا عمري، وصلت من التعب. أنا ما أحب الانتظار، هم مثلي تحبون الانتظار؟ أنا ما أحب الانتظار، أرجع أكرر، أنا ما أحب الانتظار. تاتي، راح أضق هاي اللي وصيتها. هاي اسمها caramel latte macchiato. المهم كلش طيبة، جربوها من ستاربكس. لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ايش رايك بالفيديو نبأ؟ استمتعتي او لا؟ طبعا عجبني حيل. شنو اكثر شيء حبيتي؟ الاكل، البيجامة اللي اشتريتيها؟ يعني العصير؟ أنا صريحة حبيت كل شيء بالفيديو، عجبني حيل وتونست يعني حيل وياك. تعبنا وهسه رايحين للبيت انا ونبأ بعد ما احتسينا الستاربكس. لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شنو رايك بالفيديو نبأ؟ طبعا انا عجبني حيل وحبيته يعني صراحة. يمي يمي يمي، طفي طفي. اول ما شفت شيء بيخاف. زين انت واخرة عني، انا شوف انا خفت من الصياحة، والقرآن صدق. لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. كتبوا لنا اذا حبيتوه او لا، وكتبوا لنا الفيديو الثاني شنو تحبوه، كتبوا لنا افكار. So احبكم كوما حياتي تاتي. Bye bye. Bye bye.